إليك بعض المعلومات الغريبة عن الأسد. الأسد هو أكبر حيوان بري في أفريقيا ويعتبر الثاني بعد النمر في العالم. ويمكن أن يصل وزن الأسد البالغ إلى حوالي 109 كيلوغراما. عادة ما تكون الأسود البالغة ذكورا أكبر حجما من الإناث، حيث يمكن أن تصل أطوالها إلى حوالي 2.5 مترا، وتكون ذيولها طويلة تصل إلى ما يقارب المترين. على الرغم من أن الأسود تعتبر الأكثر شهرة، إلا أنها ليست الأكثر انتشارا بين فصائل الأسود. فالأسود الآسيوية هي التي تحتل هذا اللقب وتوجد في مناطق محدودة في آسيا. الأسود لها قدرة فريدة على القفز، حيث يمكنها القفز على بعد يصل إلى 12 مترا في الهواء وبلوغ ارتفاع يصل إلى 3 أمتار. هذه القدرة تمكنها من اصطياد فرائسها والانقضاض عليها بسرعة.